السلام عليكم ورحمة الله. واش الخوت، اش اخباركم؟ نتمنى انكم تكونوا في تمام الصحة والعافيه. مرحبا بكم في الفيديو الجديد ومرحبا بكل متابعي قناتكم كازاوي مروكي. عارفين الخوت بلي غبرنا عليكم شويه، المهم جينا جبنا لكم الجديد، منبغيوش نبانو بلا جديد. المهم الا كانت شي حاجة جديدة كتستحق اننا نهضروا عليها راه كنجيبوها ونهضروا لكم عليها، اما الهضرة الخاويه ما كنديروا بها والو. بالنسبة للخوت، في هذا الفيديو غنهضروا على pièces ديال الصانع، pièces rechange. فيما يخص ال carénage، ال carénage هو اهم حاجة يعني في الموتور. شحال من واحد دابا كيتعرض ل accident كيمشي كيقلب على ال pièce، كاين اللي كيلقاها، كاين اللي ما كيلقاش. هاد المشكل ديال الصانع الخوت راه الحمد لله ما كاينش، يعني ال pièce ديالها غالبا كتلقاه كاين موجود في السوق. غنهضروا لكم على هاد المشكل هذا، علاش كان غبر مؤخرا، دابا يلاه غادي يبدا يرجع. حنا جبنا منه شي حاجة غادي نوريوها لكم، ولكن قبل ما نبداو الفيديو الخوت ما تنساوش الصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ونبداو دابا على بركة الله. كما كتشوفوا معنا الخوت، ال pièces ديال الصانيه اللي قدرنا نجيبو، السلعة الاخرى ها هي الخوت. كاين شي حاجة هنا في هاد الكرتون غنوريوها لكم، هي اخر حاجه. المهم شوية السلعة راه قليله، مازال السلعة غادي تدخل اكثر من هكا. كيف ما كتشوفوا معنا كلشي على الطبعة ديال صانع original. هانتوما الخوت ال pièces كامل، هاد l'emballage فيه التيكيت هادي باش تعرف ان pièce واش d'origine ولا لا. حتى هو غادي نوريوه لكم. حاجة وحده هنا اللي كاين ماشي original، حتى الاخر غنوريه لكم الخوت. المهم انا غنوريكم pièce pièce. اللي خصاتو شي حاجة وبغاها مرحبا به، راه نصيفطو ليه فين ما كان. بغى يجي عندنا المحل يجي، اي مدينة في كازا نقدروا نصيفطو لكم الخوت. كيف تشوفوا معنا هادو les cache phares كيركبوا ال R1000 X1000. هذا هو cache phare الخوت ديال الصانع، كيجي ال X1000 وكيجي ال R1000. كيف ما قلت لكم الخوت، تيكيتا original ديال الصانع باش كتعرفها. هنا عندنا cache contact، حتى هو اللي خصاتو فيه شي حاجة ها هو كاين عندنا الاخوان. هذا ماشي cache contact، عفوا الخوت، هذا cache compteur، هذا ديال ال R50. Cache compteur ما بقاش فيه حبه وحده، ما كاينش في السوق، بدا في ال gris. عندنا هنا الاخوان، قرب عندي اخويا، هذا carénage central تيكون في الوسط ديال ال R1000. هذا هو اللي كيجمع carénage ديال الموتور كامل، كيجي الوسط من وراه هنايا، يعني كيجي ال carénage ديال اللور، وهنا فين كيجي carénage ديال قدام، face avant تيكون هنا قدام، و les cache signal تا هما تيكونوا هنا على اليمين وعلى اليسار، وهنا كيجي cache contact. ها هو ال cache ديال ال contact، هذا كيركب ال R1000، كيركب ال R50. بالنسبة لهاد ال pièce اللي كنوريكم ديال ال R1000 تقريبا كامل كيجي لل R50، تقريبا كامل كيركب ليه، من غير face avant فين كاين الاختلاف، face avant مبدلين هما مع بعضياتهم. وهذا خوت هو ال face avant ديال ال R1000. بالنسبة لخوت هاد السلعة هادي اللي كنوريكم حاليا، les couleurs اللي متوفرين عندنا ال gris nardo و noir mat، هما اللي حاليا كاينين متوفرين عندنا حاليا، ومازال السلعة غادي تدخل، غنوريكم مازال الجديد ديالها ان شاء الله. هذا حتى هو face avant خوت، كيف تشوف جوج بيهم noir mat. هذه خوت هذه ال paire ديال ال carénage ديال R1000 كيكون تحت coussin، carénage ديال اللور كيكون تحت coussin، هذه اليمنية اليسريه ديالها. حتى هي السلعة ديالنا هذه عندنا متوفرة الحمد لله. فال décal ديال ال nouveau الاخر ديال 2024، وعندنا ال décal ديال ال R50 حتى هو كيف. اللي بغى ال décal ديال R1000 كاين، اللي بغى ال décal ديال ال R50 راه كاين. وهذا الخوت كل واحد شنو كيسميه، كيسموه بالسيف، كيسميه الجنيه. شكون الخوت؟ هادي جات في ال R1000 هنا، دور عندي اخويا. في ال R1000 كتكون فوق الماكينه، كاين اليمنية واليسريه ديالها. اما هنا راه عندنا واحد الصوفه ديال ال carénage، شوف معايا الخوت، هادو الحمد لله كمية متوفرة فيهم، ما خصهاش شي حاجة راه كاين. هادو cache signal، هادو les cache signal. بالنسبة les couleurs اللي عندنا متوفرين، عندنا ال gris nardo، عندنا ال noir mat حاليا. هادو ديال ال R1000، les couleurs اللي متوفرين عندنا ال gris nardo وفي ال noir mat. هادو خوت الكمية راه كاينه الحمد لله، هاي الكرطونه ديالهم هو بوحدهم عامره. هادو الاخوان ديال X1000، ال gris nardo الاخوان كيما كتشوفوا معانا، هادو ديال X1000. هاي هاد ال pièce هادي اللي كتكون هنايا. ديال ال X 1000. وهاد الآلة غير عندنا شا هاد الآلة هاهي، غنوريها لكم الإخوان. ها هي الآلة، هي هادي كيف تشوفوا شا، يعني كتجي بحال هكا، هي هادي. وعندنا هنا الحاجة الوحيدة اللي ماشي d'origine وهما هاد les cache-mains. ها نتوما الاخوان، كيجيو في هاد اللون هذا ديال الاحمر transparent، يعني كبيرين واحد شويه، وكيجيو في واحد couleur اخر ديال ال gris. هما الاخوان كيف ما كتشوفوا ال gris ديالها، وكيجيو في ال couleur نيت اللي كيكون في الصانيه، يعني بحال ال bleu marine غامق، بحال الكحل. بحال هادو الخوت راه ماشي d'origine، d'origine راه مقطوعين حاليا، ما كاينينش، ما كرهنا مشاو ما يرجعوا. المهم شحال من واحد كيتهرسوا ليه، ما كيبغيش يخلي الموطور يعني يبقى بلا les cache-mains، راه كياخذ باش انه كيديباني. الثمن ديال هادو راه اخوان ثمن مناسب، يقدر اي واحد ياخذهم. وبالنسبة لهاد ال couleur اللي ما عجبوش، يعني راه يقدر يكاشي بال décal ديال ال couleur اللي بغا هو، ديال ال bleu marine ولا بال fumé، غيطلع اللون ديال الصانيه نيت. بالنسبة للخوت اللي خصاتو شي حاجة في ال métrage، مرحبا به. هادي ال X 1000 l'arrivage الاخرى، jointe شوية 2024، باقا عندنا واحد الحبة فيها لداخل حتى باقا ما تمونطاتش، غادي نمونطيوها. وال R 1000 الاخوان غادي تكون ان شاء الله نهار الاثنين، هاد الاثنين الجاي هذا غادي تكون ال R 1000 حتى هي، les couleurs ديالها راه غيكونوا متوفرين كاملين. اللي خصاتو شي حاجة حتى هو مرحبا به. بالنسبة للمحل، حنا راه كنتواجدوا في باب اناسي قرب محطة الترامواي النسيم، هذا هو باب اناسي الاخوان، وسميت المحل Moto Vlog. اللي بغى يجي عندنا يعني rechercher في Maps على هاد السمية Moto Vlog، راه تعطيك position ديال المحل، وغادي نخلي لكم يعني localisation في خانه الوصف. اللي بغى شي حاجة يجي عندنا الاخوان. بيشان على البرد، شي حاجة مزيانه كما كتشوفوا، عندنا فصالات كاملين. هاد الفصاله ديال البيكان كتجي البيكان كاملين 33، بيكان SH، وكتجي حتى 50. هادي فصاله ديال ال face ديال الصانيه، كيجي على الشكل ديال ال carreau، ما كيقيسش لك كاع ال carénage، يعني ال carénage من هنا كيبقى libre ديالك. ها هو الخوت، كاين في ال brillant وكاين في ال mat. هذا ديال الصانيه ال X 1000 R 1000، هذا ال brillant ديالو باش غليظ مزيان، مخدوم من برا ومخدوم حتى من الداخل كما كتشوفوا. وهذاك الخوت اللي كاين تما راه ال mat ديالو، اللي بغاة في ال mat ها كيجي على هاد الشكل هذا، الخدمة ديالو تا هو من الداخل كي دايرة. المهم اخوان، خصاتو شي حاجة مرحبا به عند خوكم عبد الجبار كازاوي مروكي. غنخلي لكم الرقم ديالي، اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا. وهنا غنقول لكم الخوت وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله.